السلام عليكم. اليوم غنصاوب السفه بالتفايه. اول حاجة غنبدا بها وهي البصله. البصله هنايا عندي واحد ثلاثة البصيلات متوسطين وقطعتهم هكايا شرائح رقاقين ماشي غلاظ. صافي، وغندير العطريه وندير الزيت. يا بسم الله. عندي هنايا غندير الملحه، شوية شوية سكينجبير، خرقوم عرق، شوية الابزار والزيت، وتنزيد واحد نص كاس ديال الماء، كاس صغير غير نص ديالو. صافي، وكنديرها طيب على نار تكون مهيله ونخليها طيب حتى كتهبط لينا البصله مزيان حتى كطيب. ديك الساعة عاد كنزيد السكر وكنزيد القرفه والزبيب. ودابا حتى غندوز معكم للسفه نصاوبها. انا دايرة الماء في البرمة صيفي. غنحلها بالزيت مزيان، غندير الزيت وغنحلها مزيان. ديك الساعات نديرها تطلع. بسم الله. راه عندي الطريقة ديال السفه، غير غنشاركها معكم التفايه، يعني عمري ما درتها وغنشاركها معكم. اما عندي الطريقة ديال السفه عندي في القناة. صافي، انا حليتها مزيان بالزيت. صافي، وغنديرها دابا، نديرها هنايا في الكسكاس. صافي، غنديرها تطلع وما غنغطي عليها ما حتى شي حاجة، غنخليها 20 دقيقة ما نغطي عليها ما والو. صافي، انا خليتها 20 دقيقة، غنديرها في هذا البانيو هذا. انا خليت الماء حتى غلى مزيان وغنخويها ليها. ما تخافوش منها يا البنات تقولوا غتعجن ولا شي حاجة، راه ما غتعجن لكم ما والو. صافي، دابا غنعاود ليها التفويره الثانية. ها هي دغيا كتشرب. بسم الله. شفتوها ما كتعجن ما والو. دابا ملي غنديرها تتبخر المرة الثانية، ملي تبقى تتبخر غنغطيها بمنديل، ما نغطيهاش بشي حاجة هكا تكون مسدودة هكا مهويه. صافي، ملي تبقى تبخر لينا غنغطيها بحال هكايا ونديرو التبخيره الثانية. دابا غنعاود الثانية، نعاودها عاوتاني بماء سخون. غنخليها تنشفي واحد شوية ونعاود نديرها تطلع. هذه هي التفويره اللي الاخرانية ديال الماء سخونين. صافي، التفويره هي اخرى غندير ليها غير ما بارد، شوية الملحة وما بارد. صافي، دابا هاد التفويره هذه ما ندير ليهاش ما سخون، غندير ليها الملحة وغنرشها شوية بما بارد. هنايا نبقاو نحلوها غير بشوية، راها سخونة، ما نديرش ليها الماء في الاول حتى تبرد شوية، عاد نبقى نرشها شوية ما بارد حتى نحلها مزيان. دابا درت الملحة وغنبقى نزيد غير شيشة خفيفة هكايا بما بارد. هذه هي التفويره الاخرى دابا هي اللي بقات. هاي السفه ديالي وجدات. دابا غنديرها هنايا في القصريه وغندير ليها الزبدة. يلا بقاو معايا حتى تشوفوا الشكل النهائي ديال السفه اللي صوبت معكم اليوم. ايوا ها الشعرية ديالي وجدات، دابا ان شاء الله غنحط التفايه وغنزينها. نوريكم التفايه كيفاش جات معسله. شفتوا كيفاش جات؟ بسم الله. ايوا هاد التفايه ديالي كيفاش جاتكم؟ هذا هو الفيديو اللي شاركت معكم، نتمنى يا ربي يعجبكم هذا الفيديو، وما تنسونيش ب les likes والتعاليق الزوينة، خليو لي شي تعاليق زوينين وتفرجوا في الفيديو حتى الاخر.